السلام عليكم البنات، نبداو نهارنا بالصلاة والسلام على رسول الله. اروح حبوباتي، اليوم جبت لكم كاطو البابلي ولا سنيكرز. نبداو حبوباتي الوصفة تاعنا على بركة الله. نجيبو ال récipient على وقفه وانتم مجدونو حبوباتي. نجيبو 250 غرام مارغرين، نجيب كاس sucre glacé. شوفوا البنات، نلوح كلش مع بعضه، خلطي كلش مع بعضه. لهنا الفارينه اللي عندي نخدم ب La Bella، باه تقولوا لي واش من فارينه واش من. لهنا درت نص كاس نشا حق 3 ملاعق، ملعقة كبيرة كاكاو. رايحة ندير العجينة قهوي، ندير بيضة كاملة وندير صفار بيضة هكذا حبوباتي. هكذا حبوباتي، راني شوية متاخرة، ما قعدتش وما خرجتش شريت اللوازم وهذاك، هذا وين راني ندير فيه. ونجيب زوج sucre vanillé نديروهم ثاني. حبيباتي، لازم الواحد يصبر وبالعقل ونديروا الكاطو نفرحوا بالعيد. كاين اللي راهم ثاني مازالوا ما شريوش الحوايج تاع الكاطو، وربي ورحمته. ما تبعوش هذوك ال youtubeurs اللي راهم عندهم هذوك كما حنا نقولوا les commandes وهذيك، يخدموا وما ينعتوا لكم les modèles، ودير كل واحد يدير قيسو. ماشي شرط انا ندير هيك، ديرت ورده ديرت ريشه لازم نكلف روحي، لا لا، ندير حوايج simples نفرح داري وليداتي وخلاص. كما راكم تشوفوا حبيباتي الوصفة رانا مع بعضنا. درت 3 ملاعق زيت كما راكم تشوفوا مع بعضنا، ونلم كلش مع بعضها، نخلط المكونات كامل مع بعضها. شوفوا ندخلهم برك حبيباتي في بعضهم. ودوك نخدم نستعين بال batteur، باش ندير طول ال batteur هكذا يطلع لي هذاك النشا ولا sucre glacé. ندخل ال sucre glacé مليح هكذا، هاني ندخل في الزبدة. فلوريال هذه تاع اللي في الكاغط شوية يابسة، علاش تخرجوها في المطبخ بحرارة المطبخ هكذا تقعد شوية يابسة، بصح مليحة تعجبني انا في الكاطو. شوف راني نمحر فيها وبعدين نولي نستعين قلت لكم بال batteur حبيباتي. نظفت شوية يديا وحطيته بجي، لازم تكون récipient شوية غاسيه، ونديرو هكذا كما راك تشوفين. نقلب شوية القوام كريمي برك باش نحاولي الحبيبات تاع الزبدة نتاعنا. راني شفت البنات بزاف فزد لهم الصابلي البقلاوه، البنات بشوي بشوي، مرة هذه يصلح لكم، المرة ما صلح لكمش المرة الجاية ان شاء الله يصلح لكم. اللي تتعلم دائما ما تعرفش، لازم حنا متعلمين دائما نتعلموا، خطره نفزدوا منا خطره تصلح لنا، بشوي بشوي من اخطائنا نتعلموا. هنا حبيبتي نجيب الفارينه نغربلوها ونشفو. هنا هاني حاصله مع الفطور، كانت اليوم ليلة 27، درنا الشخشوخه الفطور مع الشربه وسلاطه وهذاك. ما صورت لكمش حبيبتي tellement هي وهذاك، هاد الايام مانيش نحط لكم في الفيديوهات، واصلا مانيش ندير في اطباق باش نحط لكم الاطباق اللي حتتعلموها. ساعات بطاطا هكذا شوي سكالوب مقلي منا، ماشي شرط ان انا هكذا كيما راكم تشوفوا. نزيد خميره تاع الكاطو على راس المغرفه برك حبيباتي، مش شرط تكثر، تحبوا تستغنيو عليه استغنيو عليه. شوفوا كيف راني ندخل، نستعين انا دائما في ال plan de travail في ال récipient، نقلق ما نعرفش القوام تاع العجينة، نحط في ال plan de travail ونلمها هكذا ونحطها في الثلاجة. بعد ما ريحت واحد نص ساعة نجيب نحللها ونقطعها هكذا. كنت حابة نديرو مستطيل بصح ما لقيتش ال moule اللي نحوس عليه وحبيته، درت هذا ovale، هذا carré ovale، ومن الاحسن كنت تلقاو المستطيل يجي هايل، تجي الحبة كيما سنيكرز ولا البابلي، كل واحد كيفاه يحب يسميه. انا المهم درت الكاطو برك، انا مانيش من النوع اللي راني تاع ندير الكاطو ولا، المهم نعتلكم واش درت برك. اللي تحب تعاندني ودير هكذا ويجيها المكونات خفاف وهذاك يديروهم هكذا كيما راكم حبيباتي تشوفوا، ويجي زاكي هذا الكاطو. حبيت اني ما نديرش حبه فوق حبه كيما راكم تشوفوا، راني ندير في الحبات نقطع فيهم شوية خشين، حندير حبه فريدة. ها شوفوا السمك راني ندير فيه شوية خشين مع شوية الخميره هذيك يطلع لنا هذاك هو الحساب. ها. شوفوا كيفاه يتنحى بسهولة العجينة، كيفاه الكيف. نتحكم فيها كيما نحبها، ما يبستها تتفتت ما والو. ها شوفوا نلموها ثم ثم نخدموا بها. نكون مسخنه الكوشة تاعنا، هاني بعد ما طابلي وليت حطيته وكل قلبته البنات على وجهه اللي طاب عليه. وهنا بنتي قلت لها ديري لي الكراميل تاع الكابريس. لهنا حبيباتي درت، شوفوا البنات لهنا انا درت الجوز. اللي تحب دير حبيت الكوكي ولا راه هو السومه تاع الكوكي والجوز راهم كيف كيف. انا قلت من الاحسن ندير الجوز، نص راني درتو جوز ونص كملتو لوز، الاخر كوكي. والبنات ما كفانيش الجوز واللي درت الكوكي. هكذا نحطهم ونخليهم بجيه ينشف لنا هذيك الكابريس تاعنا. نروحو نذوبو لهنا بعد الفطور. لهنا البنات حطيت ذوبت الشيكولا تاعي لحم مائي كي ذابت لي، زدت لها مغرفه تاع زيت باه تجيني تلمع. هنا درت شيكولا ماكسون هايلة البنات تاع الحليب. هكذا البنات هذه الطريقة تعبتني شوي، ساعة طيح ساعة منا، وليت استعنت هكذا نغطس ونقطر ونحط. جاتني الطريقة هكذا ساهله احسن من تاع الفرشيطه وهذاك دوراها وطيح لك وتبجغيط وهذاك انا ما نحبوشها. الطريقة هذه سهلة مهله. شوف كيفاه تجي هايلة. طيبتو البنات العشوه مع الفطور الكاطو، درت هذوك وحطيتو، وفي الليل باش كلاصيتلو الشيكولا. لهنا نجيبو nacré تاعنا، درتلو شوية ماء كيما راكم تشوفوا، نديرلو الماء نخفو شوية ونديكوريو بيه الكاطو تاعنا. كاطو خفيف ظريف حبيباتي، وما قلت لكم حوايج كاين موجودين في الدار، كاين موش مكلف بزاف حبوباتي. هكذا لا كريمة زبدة لا والو، هكذا واني ديكوري فيه بال nacré، خليه ينشف وبعد نحطوه في les caissettes وهذاك، وحنا موجدين الكاطو تاعنا حبيباتي على وقفه. وربي يعين كل وحده حبوباتي، ونتمنى عجبكم هذا النوع تاع الكاطو، وانتظروني في نوع اخر ان شاء الله. وحبوباتي وصحة فطوركم وصحة سحوركم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.